طيب الأخت يسرى، السلام عليكم. رأيت أني أخذت 3 بيضات من العش، خرجت وتبعتني دجاجة، فوجدت أبي يطلب مني أن أعيد بيضة واحدة منها إلى الدجاجة، فأعدتها واحتفظت بالاثنتين، لكن واحدة من البيضتين التي في يدي لم تكن عادية، وكأن لها منقار من الجهة المحدبة، كانت مدببة عزباء، أرجو التفسير. تفضل يا دكتور. نعم. والله أقول لك على تفسير عجيب، يعني مفكر كويس صاحبة الرؤية. إياك أن تفكري أن تأخذي شيء مش من حقك. مش بقول إن أنا ممكن أخذ الشيء ده سرقة، لا، في أحيانا ممكن ناخذ حاجة مش من حقنا بشيء اسمه سيف الحياء. يقول صلى الله عليه وسلم: من أخذ ما أخذ بسيف الحياء فهو حرام. انتبهي، ما ادخلش عند واحده صاحبتي ولا عندها مثلا 3 4 حاجات كده عجباني، انا خدت دي خلاص. يعني ايه خدت دي خلاص؟ انت خدت حاجه دلوقتي حرام مش من حقك، لان صديقتك مستحيه او بنت عمك بنت خالك مستحيه تقول لك ما تاخدي هذا الشيء. فنبقى داخلين عند الناس كده، يعني ايه، نقول بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. انت عجبتك الحاجه وهي تديها لك بخاطرها اوكي، لكن اخدها بسيف الحياه لا يجوز. فواضح ان في حاجه انت يعني خدتيها بسيف الحياة، خدتيها واللي قدامك مش راضي قوي، فتقلك رجعي البيضة جوه الدجاجة. حلم عجيب، يعني معناه إياك أن تأخذي شيئا مش من حقك. حتى لو كان الشيء ده مش لازم يكون على فكرة شيء مادي، ممكن يكون إنسان، واحد خاطب واحدة، أنا أسعى عليه وأجري وراه عشان أخليه يبص لي أنا وأضيع خطوبتها. سيدنا النبي نهى عن الكلام ده وقال إيه يا أستاذ إياد؟ لا يخطبن أحدكم على خطبة أخيه. ما فركش أنا بأسرة وأحل نفسي عشان خاطر أطير العريس من بنت عمي ولا من صديقي. كلام حرام. فده نصيب ورزق، فلا بد أن يؤتى الرزق يؤخذ بعزة نفس، يؤخذ بالرضا ولا يؤخذ بسيف الحياة. صحيح.